إذا السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم امتحانات ومباريات. الدرس ديال اليوم إن شاء الله غادي يكون هو لو بلوريال ديال نون كومبوزي. ولكن قبل ما نبدا نبي نشير لواحد النقطة، الإخوان والأخوات اللي ما جاوبتوش في الواتساب أو لا في الفيسبوك ولا في الانستغرام، راه غادي نجاوبو إن شاء الله. واخا كنتعطل شوية اللي كتر غادي نجاوبو في أوديو ولا شي حاجة، راه غادي نجاوبو في أوديو. راه غير في هاد الاواخر ولا كتير الاسئله وكتير بنادم اللي كيتواصل معايا، هذا هو السبب. اذا بالنسبه للدرس ديال اليوم عندنا ان نون كومبوزي اي فورمي دو مو، كيكون مكون من جوج ديال الكلمات او لا اكثر، يقدر يكونوا ثلاثه. سوفون دو ناتور ديفيرونت، في الغالب كيكون هاد تيكون من فيرب بلس نون، ولا يقدر يكون لو بلس adjectif، ولا يقدر يكون لو نون بلس لو نون الى اخره. Elles sont en général reliées par un trait d'union، في الغالب en général كيكون مرتبطين بواحد تيري. ودابا غنشوفوا بعض النماذج. عندنا نون بلس نون، ثم عندنا لو نون بلس adjectif، ثم فيرب بلس نون، ثم فيرب بلس فيرب، ثم مو ان فاريابل بلس نون. دابا نشرحوا لو نون بلس نون. بالنسبه لو نون بلس نون، هنايا راه كلشي هاد الامثله درتهم اون بلوريال. بحال الا عندنا هنايا ان وازو موش، ملي كنديو البلوريال عندنا نون بلس نون، لي دو كياخدو لا مارك ديال لا بلوريال، كياخدو. راه درت لكم هنايا الشرطات باش يبان لكم بانهم راه خداو بلوريال. ثم عندنا هنايا عاوتاني نفس الشيء، ان شو فلور، هنايا عاوتاني خداو لا مارك ديال بلوريال، ولاو في البلوريال كياخدو اس. ولكن كاينين بعض الحالات او لا ديكا اكسيبسيونيل، بحال دابا هنايا عندنا نون بلس نون، ملي كيولي هو كومبليمون ما كياخدش لينا هاد الجزء الثاني، هاد النون الثاني ما كياخدش لا مارك ديال البلوري، ما كتكونش فيه اس. دي بوم دو تير، فقط هاد الجزء الاول هو اللي كياخد لينا هاد لا مارك ديال البلوريال. هنايا عندنا البريبوزيسيون، الجزء الثاني ملي كيكون عندنا لو نون هو لو كومبليت ديال الاولاني، راه ما كياخدش لينا هنايا لا مارك ديال البلوريال، ما كتكونش فيه اس. ثم هنايا ملي كتكون عندنا هاد البريبوزيسيون بداو تعقلوا عليها، راه في الغالب كتكون غير الجزء الاول هو اللي كياخد هاد لا مارك ديال بلوريال. ثم بالنسبه للثاني عندنا نون بلس adjectif، عندنا هنايا لي حيت هادو درتهم كلشي اون بلوريال. لي كوفر فور، لي كوفر فور كياخدو بجوجهم لا مارك ديال بلوريال. ثم هنايا عندنا لي ليبر سيرفيس، لي ليبر سيرفيس. حتى هنايا ملي كيكون عندنا لو نون بلس لادجيكتيف، راه لي دو كياخدو هاد لا مارك ديال لا بلوريال. هنايا لي غروند مير نفس الحاجه، ملي كيكون عندنا نون بلس لادجيكتيف كيكون عندنا لي دو كياخدو هاد لا مارك ديال بلوريال. ندوزو دابا الفيرب بلس نون. بالنسبه للحاله الثالثه، ملي كيكون عندنا لو فيرب بلس لو نون، بحال هنايا عندنا دي غرات سيال، دي زيسويمان و ديكوفر لي. هنايا كنشوفوا بانه لو فيرب بقى كما هو، ولكن لو نون هو اللي خدا لا مارك ديال بلوريال، هو اللي تحول بلوريال. ثم هنايا ما كتبتش الجمل في السانغولي، كتبتهم مباشره في البلوريال باش يبان لينا شكون اللي تياخد لا بلوريال.
ثم في الاخير ديال الفيديو يعني غادي نحط لكم واحد القائمه ديال واحد المجموعه من يعني ديال لي نو كومبوزي يعني اللي كيتستعملوا بزاف ومع الاجابه ديالهم يعني مع البلوريال ديالهم. ثم هنايا ايضا في لو فيرب بليس لو نو يعني كاينين دي كا اكسيبسيونيل اللي ممكن يتحطوا، يعني بحال هنايا عندنا دي بخي ديو، هنايا ديو يعني ما خداش لينا لا مارك ديال بلوريال، وهذا هو الاشكال يعني في الفرنسي يعني كتلقى واحد لا ريغل جينيرال وكتلقى بزاف ديال لي كا اكسيبسيونيل. ثم بالنسبه للحاله الرابعه فاش كيكون عندنا فيرب بلس فيرب دي ليسي باسي، يعني ملي كنحولوا ملي كيكون عندنا فيرب بلس فيرب وكنديروا ليه يعني البلوريال في الغالب ما كياخدش اس. ثم بالنسبه للحاله الخامسه يعني ملي كيكون عندنا لو مو ان فاريابل بلس نو، يعني هاد لو مو ان فاريابل يقدر يكون ادفيرب يقدر يكون بريبوزيسيون الى اخره. بحال هنايا عندنا دي زاريير كور، هنايا دي زاريير يعني ما خداتش البلوريال يعني بقات كما هي، وهنايا بالنسبه لو نو خدات بلوريال. ثم بالنسبه دي زافون سين يعني حتى هي لا ميم شوز، يعني هنايا عندنا لو نو خدا بلوريال، و بالنسبه لهاد لو مو ان فاريابل راه ممكن كما قلت لكم قبيله يكون ادفيرب ولا يكون بريبوزيسيون. دابا ندوزو للتصحيح ديال النماذج من الامتحانات السابقه. بالنسبه للنموذج الاول عندنا من الامتحان ديال 2014 دوره يوليوز. السؤال اللي متعلق بالدرس ديال اليوم هو رقم 25، قال لك كيلو لو بلوريال دو مو بورت دوكيمون كروشي لا كاز دو فوتر شوا. هنايا عندنا بورت دوكيمون، هنايا عندنا فيرب بلس نو. حنا القاعده شنو قلنا قبيله فيها؟ ملي كيكون عندنا فيرب بلس نو كيكون عندنا يعني لو فيرب ما كياخدش لا مارك ديال بلوريال يعني ما كتكونش فيه اس، ثم بالنسبه لو نو كتكون فيه اس. هنايا نجيو لهنايا عندنا دي بورت دوكيمون، هنايا خدا اس يعني هذه خطا، ثم هنايا دي بورت تا هو خدا اس خطا، ثم بالنسبه لهنايا دي بورت هنا ما خداتش اس وهنا ما خداتش اس، ولكن الجزء الثاني يعني لو نو خصو يكون فيه بلوريال، يعني الاجابه اللي صحيحه هي سي. كنحاول يعني نشرح بالدارجه باش تفهموا اكثر، وكنحاول نبسط ما امكن باش الفكره توصل. ندوزو للامتحان الموالي. بالنسبه للنموذج الثاني عندنا من الامتحان ديال 2017 السؤال اللي متعلق بالدرس ديال اليوم هو 26، يعني قال لك كيلي لو بلوريال كوريكت دو ارك اون سيل كروشي لا كاز دو فوتر شوا. بالنسبه لهنايا دائما وقت ما لقيتو في هاد لي نو كومبوزي لقيتو هنايا في الوسط بريبوزيسيون ولا دو ولا هذا، ديما حاولوا تفكروا هاد القاعده، يعني دائما الاولاني هو اللي كياخذ عندنا البلوريال، الثاني ما كياخذوش. راه كنحاول نعطيكم حتى شي طرق باش تعقلوا غير باش تجيبوا الاجابه صحيحه. حتى الا ما بقيتيش عاقل على كلشي عقلوا على بحال هادي، ملي كيكون عندنا دو ولا شي بروبوزيسيون بين هاد جوج كلمات راه في الغالب يعني الاولانيه هي اللي غادي تاخذ لنا يعني لا مارك ديال البلوريال، يعني هي اللي غادي تكون فيها اس. يعني هنايا هي دي زارك اون سيل، يعني الاجابه اللي صحيحه هنايا لانه هنايا دي زارك ما داروش فيها هنايا اس، ثم هنايا دي زارك ما داروش فيها اس، هنايا داروها ولكن ما بدلوا هاد سيل داروها في البلوريال. اذا الاجابه اللي صحيحه هي سي. ندوزو للامتحان الموالي. بالنسبه للنموذج الموالي عندنا من الامتحان ديال دوره يناير 2018 السؤال اللي متعلق بالدرس ديال اليوم هو رقم 22، قال لك parmi les noms composés suivants lequel est correctement écrit ou pluriel. شكون فيهم اللي مكتوب في البلوريال بطريقه صحيحه وسليمه؟
هنايا عندنا دي بورت افيون، هنايا دي بورت فيرب ما خصوش يكون بلوريال، يعني هذه خطا. ثم عندنا هنايا افيون راه غادي تكون فيها اس، ولكن هنايا دي بورت ما خصهاش تكون فيها اس. ثم هنايا عندنا دي بورت فونيتر، يعني عندنا نو بلس نو، هي هاد الحاله هادي، يعني لي دو غادي ياخذوا لا مارك ديال بلوريال، يعني الاجابه اللي صحيحه هي هادي، يعني بي. ثم هنايا عندنا هنايا دي كارد، هنايا خدات اس ما خصوش ياخذ اس فيرب. ثم هنايا دي كارد حتى هي خدات اس ما خصهاش تاخذ اس لانها فيرب. ندوزو الامتحان الموالي. اخر نموذج عندنا من الامتحان ديال 2018 دوره دو جانبير. السؤال اللي متعلق بالدرس ديال اليوم هو 23. قال لك parmi les noms composés suivants lequel est incorrectement écrit au pluriel. يعني هنايا نردوا البال السؤال قال لنا ان كوريكتومون، يعني واحد في هاد الربعه ما مكتوبش بطريقه صحيحه. عندنا هنايا دي تيغ ليني، يعني عندنا فيرب بليس نو، يعني لو فيرب ما غاديش ياخذ لينا يعني لا مارك ديال بلوريال، يعني ما غاديش تكون فيه اس. ثم ليني غتكون فيها اس. ثم هنايا عندنا دي شيان لو، هنايا عندنا نو بلس نو، يعني غيكون هنايا بلوريال وهنايا بلوريال كما شفنا هنايا. ثم عندنا دي شاف دوفغ، هنايا ما خداتش اس وهنايا عندنا اس، ولكن ما نساوش هنايا داكشي اللي قلنا قبيله، يعني عندنا هنايا تحيدات يعني الحرف هنايا حيت لانه دو فويل تحيد لينا واحد، بحال نفس الطريقه ديال هذه، يعني لا دوزيام ما كياخذش اس، يعني دوفغ ما غاديش يكون فيها اس. ثم دي شاف غادي تكون فيها اس، يعني حتى هذه صحيحه، يعني هذه صحيحه هذه صحيحه هذه صحيحه، يعني اللي خطا هي ديريفي ماتان، يعني هذه اللي خطا، عفوا هادو بثلاثه صحاح، ثم هذه اللي خطا. دابا غادي ندوز نعطيكم يعني واحد القائمه ديال مجموعه ديال هاد لي نو كومبوزي، يعني مع التصحيح ديالها، يعني دوك اللي كيتستعملوا بزاف. هذه هي القائمه اللي قلت لكم، يعني اللي حاولت نجمعها ديال هاد لي نو كومبوزي، يعني اللي كيتستعملوا بزاف. يعني هذه هي القائمه اللي جمعت بحكم يعني كاينين دي كا اكسيبسيونيل. ثم يعني راه غادي نزومي على هاد يعني على هاد لابارتي هادي باش تبان لكم مزيان، باش اللي بغى ينقلها اولا هذا، اولا ممكن نحطها لكم يعني في الصفحه على الفيسبوك اولا في الانستغرام، يعني الا كانوا الاخوان كيستعملوا الانستغرام. الاهم هو تستافدوا، يعني الدرس ديال اليوم والدرس يعني ديال الاحصاء ديال البارح يعني صوبتهم في واحد الظروف، يعني صوبتهم بالزربه، يعني الا كان شي تقصير فكنعتذروا منكم، واللي ما فهمش شي حاجه يمكن ليه يعني يحط لنا السؤال في التعليق او يتواصل معايا وان شاء الله نساعده. وبالتوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.